بس باوع لي هاي المكنسه قحطان. لك بالسقف لازقه. لك شلون هسه شلون؟ اريد اجيبها. اليوم جايب لكم هاي المكنسه البهارت، تجوا وياها للاماكن الضيقه، الواير مالتها 5 متر، شوفهم المكنسه قحطان. بس باوع لي حتى تروخ بيها ما توقف ما تنقلب ابد، بس باوع لي عليها تلزمها منها وتدرس بيها الا تموت. شنو جكساره هاي؟ والله جكساره سعرها صدمه 17000 دينار وبس يمو بالعروض. اي ب 17000 دينار وموجود عليها حجز، اطب على الواتساب حتى جمله وعندنا كميات خير من الله. الكميات مثل عد ولا تحصى. عنواننا بغداد حي جهاد مقابل السوق الشعبي. وكل الهلا بيكم عيوني.